شكرا وانتو بخير. أنا بالمنام بحط مرطب الشفايف أول شي بعد ما غسلت أسناني ووجهي، بحط كريم مرطب. هذا المرطب بحط شوية مرطب هيك، شي بسيط بس مشان جفاف. تمام، بعدين بشكل دائري هيك هيك. وهيك نكون خلصنا. مساء النور. ما في أغاني، صار وقت لازم نسكر ال live. شكرا يا جماعة، انبسطت معكم كتير، أتمنى تكونوا انتوا كمان انبسطتوا. شكرا لكل حدا دعمني. كونوا بخير، أحلام سعيدة للجميع. Bye bye. طيب يا جماعة، تصبحوا على خير وأحلام سعيدة للجميع. إن شاء الله تكون يوم حلو لإلكم جميعا، تكون أخبار حلوة هيك جايتكم على راس الصبح. شەva ببینێ خۆش، خێر و خۆشیەدا ببینن، ڕۆژا خێرێ پێش بۆ هەر کەسی. منە گوتی مزگینێ خۆش بێ ڕۆژاوە و خم خاتبن شو همو حزك. بحبكم جميعا يا جماعة، كونوا بخير، وبكرة إن شاء الله بنفتح العافية بعد بكرة. بتمنى اللي عندي كلياتهم اللي مو عامل لي follow يعمل لي follow فضلا وليس أمرا، فضلا وليس أمرا. وإذا مو حابب كمان أهلا وسهلا. وإذا عملت لي follow هيك على طريقك، فوت على صفحتي وعمل لي هيك كم like حلو، هشوف لايكاتكم الحلوة على الفيديوهات اللي عندي، لأنه ما في تفاعل على الفيديوهات أبدا عندي. بس عندي followers بس ما عندي تفاعل على الفيديوهات أبدا. بتمنى الكل يفوت عندي على الصفحة، طبعا إذا مو اليوم بكرة ما في مشكلة، بس المهم هيك تعملوا لي هيك لايكات حلوة مثلكم. وبتمنى تضلوا بخير وبحبكم جميعا. إن شاء الله بنطلع live بكرة يا بعد بكرة، وكونوا بخير. Good night guys, happy dream, I love you all. بحبكم جميعا. هاي بتعملوا هيك.